اسم هواري بومدين، لقب عيدون. شو خويا العزيز، انا جيت نقدم الترشح تاعي للانتخابات الرئاسية افريل 2019. منذ بلوغ السن الخامسة وادركت ان اسمي اسم ينتمي للامه. كان عندي ادراك كامل ويقين شافي باللي في يوم من الايام بين نواجه تحدي. التحدي هذا اليوم جا وقته. الوالدة الله يذكرها بخير شافت رؤية، جا عندها الرئيس هواري بومدين رحمه الله، قال لها بايزيد عندك مولود سميه عليا يكون فال تاع خير للبلاد. زعما انت هو الفال الخير تاع الجزائر؟ المستقبل هو اللي يحدد، ما نقدرش نعرف. فاش راك رايح للبلاد؟ راني غادي ركبه، ممكن طاكسي، ممكن train، لانه الستة اللي اجتمعوا من اجل تفجير الثورة الجزائرية ما كانش عندهم حتى السلاح الابيض، بغض النظر عن المال والممتلكات. اليوم لكان نقولوا لكل زمان رجاله، سواء تمشوا في طريق الرجال، سواء نقولوا احنا نعترفوا. الشعب الجزائري. كلمة للشعب الجزائري، بسم الله الرحمن الرحيم، لا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم تؤمنون بالله. السلام عليكم. حمودك الله يسهل. سواء اذا كان فيه لست بجامعي وهذا ما كان. عندك لست بجامعي. خبره. لست بجامعي، لست بجامعي. انا كنت نائب مدير، كنت مسير هكذا، et je pense que l'Algérie a besoin d'un gestionnaire que autre chose. يعني عندك خبره. باذن الله ان شاء الله. خبره بإذن, في السياسه. باذن الله، انا نقول باذن الله. واش حبيت تقول تقدر بالسياسه؟ تنجح يعني في واش السياسة؟ حبيت تقول بالسياسه؟ واش حبيت تقول؟ وشنو هي السياسه؟ وشنو هي السياسه؟ الممارسة السياسيه. واش حبيت تقول؟ الممارسة مثل الأحزاب السياسيه. درك تقول لي par exemple، انا نقول لك لما الرئيس الامريكي يقول لك خلصني نحميك، ما تخلصنيش ما نحميكش، واش من السياسة هذه؟ ايا لبس لها انت مصطلح سياسي وقول لي هذه واش من السياسه؟ السياسة الخارجيه. انا ولا لا، قول لي واش من السياسة هذه لما نقول لك انايا خلصني نحميك، ما تخلصنيش 48 ساعة ما يعني تقعدش. مصالح. ها. يعني سياسة مصالح. صح يا خويا، كل واحد يعرف مصلحته. واش الامل يعني اللي توصل الجزائر ممكن؟ انا الامل اللي ممكن والله انا قلت لك انا توصل الجزائر. انا قلت لك البرنامج تاعي، المرحلة الاولى هو محاربة الجوع، ماشي الفقر. لا لا، لازم تفهموا، انا ما نحاربش الفقر. الفقر موجود موجود في القران فهمت، والغنى موجود في القران، بصح ربي سبحانه حوس 60 حزب ما تلقاش جعل الجيعان وشبعان، jamais. راح تحارب الجوع اولا ومن بعد مرحلة ثانيه؟ en même temps الجوع والظلم. في عهده واحده. في عهده واحده، الظلم والجوع. والعهده الثانيه ما لو كانت تعاودش. ولو كان نعاود نولي العهده الثانيه، واش ندير؟ البرنامج تاعي هو نعلم الجزائريين كيفاش ما يجوعوش وكيفاش ما ينظلموش. السلام عليكم. بارك الله فيك. الو، السلام عليكم. oui، السلام عليكم، معايا شكون؟ راني في وزارة الداخليه، صاي راني تحصلت على الترشيحات تاع الجمهوريه. واه واه، راه ما عندي توقيعات. واليوم جيت باش عندي مشروع باش جبته لهذا المواطن الجزائري والمواطنه الجزائريه، وان شاء الله يعطوني فرصة برئاسة الجمهوريه. ان شاء الله يوافقوني في 9 في 19 ما 19 افريل، يكونوا معايا في الموعد ان شاء الله. انا الشيء اللي راني متمنيه كيما هاد الحراقه، نقضي على الحراقه هذو. باش نقضي عليهم نفرض نفسي مع هاد الاوروبيين، كما نقولوا les ambassades، لازم يمدوا الفيزا للشباب باش ما يروحش يحرق. هنا جبت كان trois mille شحال الرئيس عطاوني؟ اسمح لي، معليش، ناس تلمسان بالاندلس عندنا المقروط، عندنا القريوش. الا ربحت ماشي ندير وحده، ندير البارود، الخياله، ندير كلش، ندير الزرنه، ندير كلش، سواء في الغرب سواء في الشرق. انا نتمنى الجزائر تكون احسن من البلد، خير من البلادات الاخرين. Pour une fois, on a une famille qui se présente à l'élection présidentielle. نخدم كرئيس جمهورية. حتى الآن بدون مهنة. اكبر ارنب. ربطة العنق هذيك ما نحبهاش يعني صراحة. احسن من امريكا ان شاء الله. تكون في المرادية. لا يصلح العالم إلا إذا صلحت الجزائر. possible، oui. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندي رساله تاعي تاع ترشح للرئاسيات، راح نعطيها لكم، ندير des photocopies ونعطيها لكم وتعرفوا الافكار الواسعة والمعنى الاساسي لهذا المترشح. إن شاء الله نترشحوا للرئاسيات هذه 2019، وإن شاء الله تكون الجزائر أحسن من أمريكا إن شاء الله. بالنسبة لي الجزائر هي قلب العالم، لا يصلح العالم إلا إذا صلحت الجزائر. نخدم في ال poste تاعي ك ingénieur، نخدم كرئيس جمهورية، يعني في ال poste تاعي نستغل الوسائل اللي عندي وماذا بيا، وبديت في خدمة طائرة طبيعية، un avion naturel، درت لها الجناح بالتراب وب les moules اللي عندي نخدم به. هذا برنوس جزائري، ان شاء الله يرمز على كل ولايات الوطن. ربطة العنق هذيك ما نحبهاش يعني صراحة. اللي فات كنت أول المترشحين، وهذه مرة ما تريضت ما ترشحتش. Pour une fois, on a une famille qui se présente à l'élection présidentielle. عندنا عائلة جزائرية تكون في المرادية. تعيش شيء يعيش الجزائري، شيء يعيش العائلة الجزائرية. حفيفة عياش تعبة بالوا لان دوك حبيت خلينا نهضروا على المرا هضر لي عند المرادية. دركا قلت لك راني مكلاسي مع العشرة الأوائل. مقريه وبينه وبين في رايك؟ أكبر أرنب. و je suis sûr بلي نتوما ان شاء الله اللي تبنيوها. لو كان نحكي لك ما تامنش الشيء اللي درته، الشيء اللي درته كان غير رايس وانا اللي يعلم شي درت. انا كي نبغي ندير حاجه، رسالة موجهة السيدة الى فخامة رئيس الجمهوريه، واتي ورقة بيضاء نكتب شتا فيها، نسني ونبعث. كان كيما في بالنسبة للامن ولا الدارك، جاتني فكره، قلت لهم ديروا ال BRI، فرقه البحث والتحري، داروها. كما بالنسبة للسكن، جات في بالي يديروا الراتب الادنى باش تكون تقد تستافد من السكن الاجتماعي هو 24 ألف دينار، طبقوها. كان شي صوالح نخمم، تجيني فكرة نرسلها، يطبقوها، تولي برنامج. هذا الوحي هذا كأفكار هذه راه في مدة طويلة نكون كما يقول لك قاضب ماشي قاضب ماسك ورقة ويجيني فكرة كوحي إلهي نكتبها. البرنامج دوك ما نقدرش نسبق لك الاحداث، بصح من بعد نوعد الجزائريين كامل بوعده. مش عارف، كان اللي يبغي الطعام، كان اللي يبغي اكل ماكولات واحد اخرين، كل واحد دير لهم وحده، هما كيما يبغوا، كيما يبغوا هما ال plat اللي يبغوا.